شكد عندنا ناس يمرون في بلاءات معينة في حياتهم، الله يقول له اصبر اصبر، تجي ساعة أنطيك عطاء أمليك رضا، بس اصبر، لا تجزع، لا تنكسر. كأنما الله يهمس بإذن هذا المبتلى يقول له اصبر فلان، وعزتي وجلالي لأملأنك فرحا ذات يوم، بس اصبر ولسوف يعطيك ربك. الله، شوف العبارة ايش قد عظيمة، ولسوف يعطيك، راح أعطيك عطاء أرضيك، أرضيك، ما لك دخل، بس اصبر لي هالأيام، اصبر لي هالشهر، اصبر لي هالسنة. الله يقول لك راح تفرج، تفرج، بس اصبر، بس راح أراضيك وأرضيك. بعض الناس يزعل على الله يا أخي، يزعل على الله، قلبه يقول له ربي أنت ترضى هذا اللي يصير بيه، كأنما الله يقول له ولسوف أعطيك، لا تجزع، راح تجي ساعة أمطر عليك مطر الفرج، أمطر عليك مطر العطاء.